اهلا وسهلا بيكم كل الناس اللي بتتابع الحلقات دي مخصوص بتاعه المرض والحالة واللي عايز يعرف معلومة. اهلا بيكم كلكم. ببعت تحية لكل الناس اللي بتطمن عليا واللي بتبعت لي واللي قدرت توصل لرقمي وتتواصل معايا وتسأل عليا او عايزة تعرف ايه الجديد عن الحالة. والفيديو ده انا بسجله دلوقتي مخصوص بناء على طلب ناس كتير قوي قدرت توصل لي على تليفوني او بعتلي في الكومنتات يا ريت تسجل لنا اي اخر الاوضاع، لان انا بقالي داخل في سنة اهو ما عملتش اي حاجة، يمكن اكتر من سنة كمان. فحابب ان انا اشكركم وربنا يشفي كل مرضانا، كل الناس اللي عندها حاجة شبه كده ربنا يشفيها بإذن الله، واطمنكم على اخر الاوضاع واخر المستجدات في الموضوع بتاعي. العنوان بتاع الفيديو اللي هو انا هعمل زرع نخاع ده نهاية الفيديو، ده اللي يشوفه خلاص هو عارف كده ايه اللي هيحصل. اللي عايز يعرف ايه اللي حصل في الفترة اللي قبل كده، من قبل ما انا هعمل النخاع ده، من ساعة ما اخر فيديو انا قلت انا بطلت علاج او وقفت علاج في الفيديو اللي فات لحد دلوقتي، يقعد بقى يتفرج على الشوية دول. بصوا اولا، انا نزلت مصر الحمد لله. طبعا ان انا لحقت انزل مصر قبل موضوع زلزال كهرمان مرعش. لو حد متابع على القناه بتاعتي هيبقى عارف ان انا كنت عايش في المدينه اللي كان فيها الزلزال اللي في تركيا اللي موت ناس كتير، ربنا يرحم كل الناس اللي ماتت. نزلت مصر، دورت على احسن حد او احسن دكتور في مصر من الاسامي المشهوره. عرفت ان في دكتور اسمه دكتور رأفت. دكتور رأفت دوت حد مهم جدا في المعهد القومي للاورام، ما كانش مدير المعهد او حاجه، مش عارف تايتله بالظبط في المعهد، بس هو حد من الناس الكبيرة جدا في المجال بتاع أورام الدم. المهم عرفت أتوصل له، رحت العيادة بتاعته الخاصة، عملت مسح ذري وفحوصات وكل الكلام دوت، وبدأت علاج على نفقة الدولة. عملت أوراق، قعدت الموضوع خد له مثلا شهر كده بعمل أوراق وتأمين حاجات تبع التأمين الصحي تبع الدولة والكلام دوت عشان أقدر أتعالج على نفقة الدولة. بس العلاج مع الدكتور رأفت أنا كنت في عيادته الخاصة ده بفلوس، يعني أنا بروح لعيادته الخاصة وهو بيحولني على معهد الأورام وانا بخلص ورق الدولة ده مع نفسي. المهم ان انا بدأت ووصلت لمرحلة ان انا ابدأ اخد اول جلسة كيماوي. كان طبعا في حاجات كانت طلعت تاني في الفترة اللي انا وقفت فيها علاج، اللي هي الخمس ست شهور اللي على ما بدأت. لما رجعت برضه انا ما رجعتش اتعالجت على طول، بدأت برضه رجعت قعدت شوية، خدت فترة نقاهة كده 3 4 شهور على ما بدأت اخش في موضوع العلاج. فدخلت بقى في قصة علاج جديدة، كيماوي. خدت اول جلسة كيماوي في معهد الاورام، الكلام ده شهر 2 شهر 3 اللي فات مثلا. هي جلسة، يعني هي خدت جلسة وما قدرتش اخد الجلسة التانية. الموضوع كان شوية صعب عن الكيماوي اللي كنت باخده في تركيا. انا ما اعرفش، كل ما بسأل يقولوا لي ان هي نفس المادة، هي نفس المادة الفعالة، بس السايد افكت هنا اختلف عن السايد افكت اللي خدته هناك في تركيا. اللي هو كانت اخر حاجة خدتها كان العلاج الكيماوي الموجه ده. طبعا الناس في مسميات للكيماوي في مصر، اللي داخل في الموضوع دوت عارف ان في كيماوي الابيض وفي الاحمر وفي الايس فانا مش عارف المسميات بالظبط بصراحه. المهم ان انا خدت جلسه واحده وتعبت جدا بعديها لمده 5 ايام او اسبوع. بصراحه بعد ما كنت راجع مصر عشان اكمل علاج، بعد ما وقفت علاج في تركيا بسبب ال... الكوست بتاعه، ثمن العلاج غالي جدا عليا وما ما قدرتش اكمل. فرجعت مصر حتى العلاج ابو بلاش، انتكست وقلت انا مش هتعالج، انا مش هكمل تاني. بعد اول جلسه تعبت كام يوم وقلت لا، انا حياتي بتقف وانا هموت من العلاج ومن التعب وبتاع. وقعدت مثلا شهرين 3 ما بسالش بعديها، ما رحتش تاني، ما سالتش على بقيه الجلسات، ما رحتش حتى الدكتور رأفت قلت له، ما عملتش اي حاجه. جات لي اكتئاب كده ان انا مش هتعالج. بعديها ربنا هداني تاني ورجعت برضه اشوف الطريق الصحيح ان انا لازم اشوف الموضوع دوت واتابعه. رجعت للدكتور رأفت حكيت له القصة، فقال لي لا، في طرق علاج تانية وفي انواع تانية من الكيماوي. في حاجة اسمه الايس، ده بيبقى السايد افكت بتاعه اقل، بس ده هيبقى بكوست، يعني هيبقى علاج على حسابي يعني وبتاع. المهم وفي وسط الموضوع وهو بيشوف التقارير بتاعتي قال لي انت عندك المرض لوكالايزد، يعني بيطلع في مكان واحد في نفس المكان، كل مرة لما بيرجع في نفس المكان اللي هو في الرقبة، في الجهة اليمنى من الرقبة. فقال لي احنا ممكن نعمل علاج اشعاعي. فقلت له تمام. قلت انا برضو في خلال السنتين 3 دول عرفت الناس اتعالجت اشعاعي. العلاج الاشعاعي ملوش اي افكت، يعني انت مفيش بقى ترجيع والحوارات اللي بتحصل وتعب كام يوم وبتاع. هو بس بيبدأ يطلع بعض الحروق كده في الجلد،
مكان الاشعاع لما بيدخل مكان الليزر، بس هتبقى حاجه بسيطه يعني. فرحت قررت ان انا اخد العلاج. طبعا في كذا مكان في مصر بتاخد فيه العلاج الاشعاعي، بس العلاج الاشعاعي ده كان ده القرار ان انا خدته، اللي انا خدته ان انا اتعالج على حسابي. يعني هو العلاج الاشعاعي ده مش بيبقى على نفقه الدوله، ده انت بتاخده على حسابك لو هتكمل على نفقه الدوله. معرفش طبعا في كل الحالات ولا لا، هل الدوله بتعالج اشعاعي برضو. في حالتي انا كان لازم ان انا اخده على حسابي. لقيت ان في مستشفى 57 357 جايبين احدث الاجهزه المتطوره في موضوع العلاج الاشعاعي. فقررت ان انا اخد في المستشفى هناك كنوع برضو من انواع المساعده للمستشفى او التعاطف معاها، ان انا بدل ما ادفع الفلوس دي في دار الدفاع الجوي ولا في السعودي الالماني ولا مش عارف ايه، هي نفس التكلفه غالبا في كل المستشفيات. لا ادفعها في مستشفى الاطفال. على الاقل مستشفى الاطفال بتعالج حالات ملايين من الحالات ببلاش وبتاع، فيبقى فيها نوع من الافاده. المهم الحمد لله خلصت، خدت 20 جلسه. كان التقرير الاول هاخد 10 جلسات اشعاعي، وبعد كده طبعا انا الدكتور حولني هناك لاستشاريه هناك في المستشفى، بتتابع الحالات اللي هي متحوله عن طريق الدكاتره، اللي هي الحالات الخاصه اللي بتيجي بفلوس. وهي شغاله اصلا طبعا استشاريه، دكتوره كبيره في المستشفى يعني. قررت 10، وبعد كده قالت لا، لما عملت مسح ذري وشفت قالت لا احنا هناخد 20 جلسه. ال 20 جلسه دول للناس اللي عايزه تفهم. طبعا انا حكيت كتير عن الكيماوي، احكي لكم بقى عن العلاج الاشعاعي. يعني ده ملخص الحلقه، والمهم فيها اللي عايز يعرف بقى بالتفصيل العلاج الاشعاعي ده بيتم ازاي. اولا انت بتروح بتعمل اشاعات مقطعيه وتحاليل وحاجات دي تبع الموضوع من بدايته، ايا كان في اي مكان في المستشفى او في غيره. بعد كده بيعملوا لك حاجه اسمها ماسك. الماسك ده بتروح يوم كده بيبقى حاجه زي جبس اللي بنلبسه لما بنتكسر، بس بلاستيك. بيبقوا حاطين شرايح في ميه كده، في طبق ميه، مجرد ما بتاخد الشيب بتاعك بتنشف، بتبقى عامله زي الجبس، بتبقى عامله زي الشبك كده مخرمه، ما بتبقاش كامله زي الجبس مقفوله. يعني بتتحط على هيئه ايه، خصل طول وعرض، فبتبقى عامله زي شبكه. بيفصلوا الكلام ده عليك وانت قاعد وانت نايم كده، على قد المكان اللي انت هتتضرب فيه الاشعاع. مثلا انا هيتضرب الاشعاع في رقبتي، فتاخد وشي بنص صدري كده بالبتاع ده، وبيطلع زي ماسك كده على قدي. الماسك ده معمول ليه؟ عشان خاطر انت بعد كده لما تيجي تاخد الاشعاع، والماسك ده بيبقى عليه علامات من بره بتلبسه، فما بتتحركش من مكانك على السرير اللي انت بتقعد فيه. بيتركب زي مسامير كده، حاجات بتقفل كده فتثبت. والليزر الاشعاع الجهاز بيشوف العلامات دي اللي بيضرب فيها الاشعاع بيعدي من البلاستيك دوت بيخش فيك. طبعا انت ما بتحسش اثناء الاشعاع ده باي حاجه، مفيش اي حاجة. انت بتخش اوضه الاشعاع، بتقلع هدومك، بتنام، بيركبوا لك الماسك في زي جهاز الاشعاع اللي بتعمله بالمقطعيه بتاع فوقيك، بتقعد تتحرك تعمل لمده دقيقتين 3 يعني، وبس، وبيخلص الموضوع على كده. بعد ما بتخلص الكلام دوت وتلبس هدومك وتخرج كده في الشمس، انا كان دايما بيجي لي حاجه ان انا اول ما بخرج كده بحس ان انا دايخ شويه لمده 15 دقايق، على ما بروح اركب العربيه وبتاع بكون ايه، فقت. بس ده كده اللي بيحصل. من بعد 10 جلسه، الاشعاع ده بيبقى كل يوم. يعني انت كل يوم بتروح تاخد جلسه، كل يوم تروح تاخد جلسه، 5 ايام في الاسبوع، ويومين اجازه. فبتلاقي نفسك في خلال طبعا نص الشهر خلصت نص الكميه، 10 11 جلسه. بعد ال 12 كده تبدا يظهر بقى الحروق. يعني بتبدا ان انت بقى المكان ده بيبدا يتحس باحتقان في زورك. المكان اللي بيتضرب فيه الاشعاع بتلاقي فيه حروق في الجلد خارجيه. هي الاول بتبدا تتكون داخليا، وبعد كده بتتكون خارجيا، بتبقى حروق من جوه، انت بتحس باحتقان والتهاب جوه تحت الجلد، وبعد كده بيبقى بره الجلد باين. بيبقى برضو الموضوع مش فظيع، مش حاجه يعني حروق قاتله. بتروح ترجع للدكتور المعالج، بيقول لي يصرف لك، يكتب لك مرهم في روشته او حاجه ضد الالتهابات والحروق وبتاع. وبتروح بعد كده طبيعي، ما عنديش اي مشاكل ولا ثابت علامات ولا اي حاجه. الموضوع بسيط جدا. خلصت الحمد لله ال 20 جلسه دول، وبعديها رحت عملت مسح ذري بعديها بحوالي شهر ونص. بقى الدكتور قال لي بعد ال 20 جلسه دول هتقعد مفعول الاشعاع بيفضل في الجسم فتره بعد ما بتخلص الجلسات، ممكن من 15 يوم لشهر الاشعاع مستقر في جسمك. يعني بياكل وبيعالج في الخلايا، بيهيل المنطقه اللي فيها الورم. وبعديها بعد ما مفعول الاشعاع يخرج من الجسم بتعمل بقى مسح ذري تشوف الموضوع. الحمد لله عملت المسح الذري،
الحمد لله طلع زي الفل، الدنيا تمام، الكتل اتعالجت للمرة التالتة، تطلع وتتعالج. رحت للدكتور رأفت بتاعي، قال لي بسرعة نلحق بقى عشان نعمل زرع النخاع. زرع النخاع ده اللي هو برضو لو انا شرحت قبل كده، مش عارف انا قلت عليه او لا، هقوله تاني دلوقتي. اللي هو يعتبر خلاص الفاينل بقى، اللي هو المرحلة اللي بتعمل فيها خطوة غير العلاج الإشعاعي والكيماوي، خطوة تانية تمنع ظهور المرض مرة تانية. لأن الحالة اللي زي حالتي، طبعا الناس بتختلف، في ناس عشان ما حدش يتعقد ويقول أنا هفضل في الموضوع وهعمل عمليات، مش كل الناس كده. أنا بتكلم برضو للناس اللي بتتابع الموضوع على حالتي الشخصية، كل واحد يختلف. ممكن يبقى عندك ليمفوما هودجكن في رقبتك في نفس المكان وتاخد 4 جلسات كيماوي وتخف. يعني ملهاش علاقه بان انا مثلا عدت الموضوع كذا مره ورجع لي كذا مره، بان انا انت كل واحد هيجي له او كل واحد يتفرج او عنده اشتباه او حصل ان هو لا قدر الله عارف ان هو عنده، فيشوف حالتي ريفرنس ليه ويقول ان هو هيقعد يعيد ويزيد لا طب انا بقى من اول مره اروح اعمل زرع نخاع. لا، كل واحد ليه حالته. فانا عملت علاج كيماوي مره، رجع لي تاني المرض بعد 6 شهور. عملت علاج كيماوي تاني، خفيت ورجع لي تاني بعد 3 4 شهور. ونزلت مصر، عملت العلاج الاشعاعي دوت. واديني بقى ايه المرحله الاخيره عشان ما يرجعش تاني ان شاء الله باذن واحد من احد يا رب. ان اخر حاجه حديثه في العلم ان انت تعمل بقى زرع نخاع عشان توقف نمو الخلايا ديت تاني، وما تحتاجش تاني الموضوع الكيماوي والعلاجات مدى الحياه المفروض يعني. وعشاننا في الله خير ان هي يكون هو ده النهايه. المهم زرع النخاع ده بيحصل فيه ايه؟ انا لسه ما وصلتلوش. انا حاليا من 3 شهور لحد دلوقتي او من شهرين مثلا، وانا مخلص الجلسات بتاعتي، وخلصت اللي هو الاشعاعي، وخلصت التحاليل والاشاعات، وماشي ومشيت في موضوع العلاج على نفقة الدولة، اللي هو ان انت اعمل العملية دي على نفقة الدولة بدون اي تكلفة. الموضوع بياخد شوية وقت. انا عملت شوية حاجات مش كتيرة، بتجيب تقارير وبتروح كام مرة للدكتور. طبعا الدكتور رأفت حولني برضو على دكتور اسمه الدكتور زكي في مستشفى زايد التخصصي. دي المكان اللي بيتعمل فيه العلاج فصل النخاع وزرع النخاع. الله اعلم هو الوحيد في مصر ولا لا، بس هو مكان مشهور جدا لموضوع زرع النخاع في مصر عموما، مستشفى الشيخ زايد التخصصي. فيها الدكتور زكي، ده الدكتور المسؤول الكبير برضو، اللي هو غالبا انت ما حدش بيقابله. يعني هو انت بتقابل الدكاتره اللي تحتيه، هو بس بيجي ساعه المهمه، ساعه الزرع، ساعه المتابعه بعد الزرع، الكلام ده. المهم ان انا رحت المستشفى وعملت بقى، بيطلبوا منك شويه حاجات وبعدين تاخد قرار من الدوله ان انت متوافق لك على انك تزرع نخاع على نفقه الدوله. والحمد لله لسه واصلني القرار من كام يوم، توافق عليا خلاص ان انا هزرع. رحت المستشفى بعد ما خدت القرار، ادوني ميعاد لفصل النخاع. يعني قبل ما بتزرع النخاع بيفصلوا النخاع. فصل النخاع هيبقى في شهر 1 ان شاء الله القادم. ايه اللي هيحصل من هنا لشهر 1 القادم لحد قبل فصل النخاع الله اعلم. لسه هم قالوا لي تعالى في نص 12 في تحاليل وفي حاجات هتطلب، لسه ما اعرفش. طبعا هبقى ان شاء الله لما اخلص بقى موضوع زرع النخاع هحكي لكم ايه تفاصيله، ايه اللي تم وايه اللي حصل بالظبط باذن الله على خير يعني. الفكره اللي انا عارفها عن زرع النخاع ان هي عمليه، هي مش عمليه جراحيه. يعني انا مش هيحصل فتح وقطع والكلام ده. هو الموضوع كله ان انت بتروح في مرة أو مرتين حسب ما الدكتور بيحدد، بيسحبوا منك دم بشكل ما، بيركبوا حاجة بلاستيك تيوب كده، بيسحبوا دم من صدرك كده من عرق معين، وريد معين في الجسم، بياخدوه، اللي هو بياخدوا منه خلايا النخاع، اللي بيفصلوا خلايا النخاع من الدم دوت. وبعد كده بيعالجوها بشكل ما أو بيعملوا فيها أي حاجة، الله أعلم برضه، أنا لسه معرفتش بالظبط إيه اللي هيحصل. بتروح ساعة زرع النخاع بيرجعوا لك الدم ده تاني او خلايا النخاع دي تاني، بيحقنوها فيك في نفس البتاع البلاستيك اللي بتتركب اللي فيها داخله على وريد معين دي كده، بيوصلوا تاني. وبتقعد في فتره عنايه في المستشفى لمده شهر مثلا تحت العنايه، عشان خاطر بتبقى مناعتك بتضعف وبتقع وبيحصل لك شويه مشاكل بسبب ان الجسم بيبدا يتعرف على النخاع الجديد ويتاقلم معاه وكده. وبعد كده بتخرج من المستشفى على خير الحمد لله، وبيخلص الموضوع على كده. وبتفضل بقى تتابع بعد كده شوية مع الدكاترة وخلاص وبينتهي الموضوع. ربنا يسهل إن شاء الله تخلص العملية وأعمل لكم فيديو
واحب اطمن كل الناس اللي بتتابعني من كل حتة، انا كويس الحمد لله، الموضوع مش ما تخافوش منه. اللي عنده اي مشكلة او عند حد، بلاقي في الكومنتات عند زوجي، عند اختي، عند امي، يعني الموضوع بسيط بيعدي مع الوقت، خلاص بتبقى يعني بيجي لك نوع من انواع التبلد من الادويه والكلام ده، خلاص عادي، ما بتبقاش مؤثره معاك في تعب قصدي يعني، والكلام من دوت. فاطمنوا واستعينوا بالله وامشوا في الموضوع، ما حدش يسيبه، عشان كل ما بتسيبه كل ما بتاخره كل ما بيبقى ممل وبتزهق. يعني انا برضو عملت كام غلطه ان انا بزهق، فبقعد فتره مع 5 6 شهور ما بروحش الدكتور وما بتعالجش وبتاع. لو تمشي في الموضوع من اوله وتخلصه اسرع هيبقى احسن طبعا لحياتك، ان انت تبقى متفرغ للي عنده شغل، اللي عنده بيت، اللي عنده حياه، اللي مش عايز يفضل يتسحل في مواضيع الدواء والعلاج والكلام ده. بس وسلامي لكل الناس اللي بتتابعني، وبشكركم جدا جدا مرة تانية، الناس اللي بتسأل والناس اللي بتتابع، واتمنى الشفاء لكل الناس الجميلة اللي عندها اي مشكلة صحية. السلام عليكم.